خاوتنا السلام عليكم، مرحبا بكم في شركة روشي شيخينا. دخول basket Lacoste اليوم الاربعاء في المحل تاع دويره. سلعه بفضل الله عز وجل خوتي، دخلناها في بوزريعه و fourgon في رويبه، fourgon في بليده، وبعثنا fourgon في دويره. وغدوه ان شاء الله عندي fourgon يدخل في حانوت تاع القبة. واليوم في الليل عندي promotion في المحل تاع الرويبه، تبعوني انا في تاع. نبدا خوتي باش نبداكم لاكوس خوتي. خوتي انا لاكوس خوتي ما نلبسهاش، انا نلبس ستيان. طيب بالك بس هكذا واحد اخو. نلبس ستيان، نلبس ال Air Force، نلبس ريونيك. لاكوس خوتي ماشي ما نلبسها. دوك بديت حبه ليا في الفال خوتي مع اللبسه تاعي. هاد حبه خوتي باك دوك كنلبسها سيدي علي، لقيتها بلي سيدي علي، سيدي علي والله يا سيدي علي غير فيها خوتي، فيها واحد ال confort. سيدي علي واحد ال confort، سيدي علي خوتي صدقوني غير فيها واحد ال confort ماشي. هذه دخلنا البارح البليده، مشات لي فوق الخضرة والبيضاء، مشات لي حافة. هذه خوتي قدرتها ليا فيها لبسه جميع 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 اللي مثلا خوتي والله ما normal، فيها لبسه سيدي علي صح ماشي normal. خوتي في ال Partner خوتي، يعطوا لها Partner خوتي. هذه cuir كاع خوتي، هذه فيها les pointures من 39 في 44 خوتي. هذه خوتي premier modèle تاع ال Partner، deuxième modèle في الباش تاعها في ال Partner، troisième modèle خوتي في ال blanc تاعها. هذه blanc beige noir، هذه Partner كملنا معاها. هذه في ال Partner خوتي عندنا هذا ال blanc هدايا 39. هذه خوتي هذه تمشاتنا البارح خوتي، هذه تاع عرس تاع وليمة، عندك فاتحة، عندك خارج مع زوج تاعك بلاصة شابه، restaurant شباب خوتي. هذه ماشي تاع كل، هذه تاع حاجة خوتي بطبع فاميليا وليمة خوتي. خوتي parce que ال blanc محبوب، ال blanc مع قميجه بيضاء فيستا classique sport خرج شابه خوتي. هذه classique sport خوتي، هذه تلبس مع الجيم مع classique sport مع الشيميس تلبسها خوتي. هذه خوتي في ال blanc تاعها. عندنا هاد ال blanc خوتي، هاد ال blanc، هاد ال blanc كيف كيف بصح فاش تبدلوا ليك تجي هذه من اللور خوتي، ليك تجي هذه من اللور، ليك تجي من القدام، ليك تجي من القدام في اللسان خوتي. خوتي اسمو نومني ديال ليك تجي coupe تاع هذه، coupe تاع هذه باش تفرقوا خوتي. ال blanc كي deux blancs بصح ماشي كيف كيف les modèles، c'est pas pareil. كملها سليم هاوليك. هذه ثاني خوتي، هذه تاع حرج تاع فرح تاع حاجة بالطبع خويا، تلبسها خويا parce que خوتي، parce que ال blanc الناس كاع تحبوا يا تيري في الجلد. عندنا هذا الموديل ثاني، هذه خوتي بلي شابه، هذه كاع جلد خوتي، ديك تجي coupe تاعها حاجة خوتي سلعه نقية هذه خوتي. مع العلم السلعة training نقية في السوق ما كانش، هادو غير المعفون خوتي بالغالي. training يقول لك 1500 1600، نحكيو صراحة اخو، خمسة deux mois تفوح لك في رجلك وتقطع لك. هذه خو نديك garantie عامل من عندي. deuxième modèle في لاكوست في ال blanc ديال ال blanc تاعها، هذيك الموديل تاعها واحد اخرى شحال شابه 39 44 خوتي بزاف شابه. عندنا ال blanc ثاني هذه يا خوتي، هذه فيها trois couleurs، فيها ال gris تاعها هذه خوتي شحال شابه. مش فيها خوتي، عندنا فيها هايلي وفيها هايلي خوتي. ها ياك واش فيها؟ فيها noir، فيها ال blanc، وفيها هايلي. عندنا هدايا وعندنا ال gris تاعها هادي فيها trois couleurs. بارك الله فيك خوتي. اخو خوتي فيها لبسه في الرجل ماشي normal صح، ماشي normal صح، فيها لبسه في الرجل ماشي normal. نجيو لهذه البيضاء، هذه كمان لابسها انايا، هذه في ال blanc تاعها. هذه ثاني خوتي ماشي هذه بحث بليده بس من ثلاث حبات ولا اربعة البارح في الليل. هذه خوتي هذه البيضاء خوتي عالمية خوتي كيش دايرة. وعندنا خوتي ال vert تاعها سيدي علي، هذه في ال vert تاعها خوتي، ها هذه ال vert تاعها هذه شابه بزاف ال vert تاعها هذه شابه بزاف هذه. عندنا ثاني هذه يا خوتي كرام هذه عشاق لاكوس مرحبا بكم خوتي، ديال في قيمتها لاكوس يجي خوتي. هذه خوتي عندها موليها خوتي، عشاق لاكوس خوتي، يا في la valeur تاع لاكوس خوتي. هاي ليك تاع اللي جا هذه blanc بالفا، هذه بيضاء صح بالفا، هذيك تجي هنا بالفا ياك سلعه خويا ليك. سوما نجي سوانا blanc cassé السوما تاعها سلعه خوتي. واش نقول لك سلعه خوتي تجي في الفاس. هذه خوتي هذه ميسيو لاكوس شكيت الله علاش تخدمها لي ليا، دار لي حانوت تاع دويره بوزريعه القبة رويبه وبليده، عطاه الصحة خمم ديال لي 5 magasins هنا في لاكوس. بارك الله فيه يا خويا، الا خدمها بالنية وخدمتي ليها لي ليا خويا واش نقول نشكرك من هذا المنبر يا هايلي. سلام. عندنا فيها ال bleu تاعها سدادي ليك ليك سلام. واش رايك؟ وكاين des modèles خوتي، كاين بليده هنا ما كانش، كاين كثر خوتي. هنا في دويره دخلوا، هنا في دويره خوتي، هنا في دويره دخلوا 16 موديل، في الحوانت كاع دخلوا 20، البليده دخلوا 20 موديل. عندنا هذه الفار ثاني واش حال شابه هذه، هذه واعرة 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 les hommes صحتك فوق. المهم خوتنا، مرحبا بكم في شركة Original chez اخينا، مرحبا بكم. تلقاو في هذه غدا ان شاء الله تدخل في الحانوت تاع القبه، وعندنا عشية ان شاء الله live promotion. السلام عليكم، واش طيبون.